بما انه الناس فرحانة بالباك واللي جابوا الباك، قلت حتى انا نشارك معكم هذه الفرحة ون partager معكم هاد les mini cakes اللي سميتهم mini cake النجاح، اللي تقدروا تحضروهم في مناسباتكم وحفلاتكم، سواء لل bac، ال BEM ولا اي حاجة تجي على بالكم. يجوا بزاف خفاف، ساهلين ماهلين وبزاف هايلين، وبنتهم كالعادة الهبال تاع الدنيا. وتبعوا الاخر باش تعرفوا le nouveau produit تاع فانيدال بايغانو. الحاجة الاولى، هنايا في récipient كنت درت 4 حبات تاع البيض مع كاس تاع السكر، الكاس تاعي يحمل 250 مليلتر. درت معاهم مغرف صغيرة تاع la vanille، قرصة تاع الملح، نخلط مليح غير بال fouet حتى وين يذوب هذاك السكر، كما تقدروا تخلطوا بال batteur. هنا بعدها نجي ندير كاس تاع الزيت كامل بنفس الكاس اللي خدمنا به، برك نديرو على زوج دفعات ونكمل نخلط مليح. بعدها نجي ندير كاس تاع الحليب، كما شفتوا خلطت كلش غير بال fouet، ونجي ندير 4 مغارف يكونوا كبار من الكاكاو تاعي تاع فانيدا بايغانو. وبنفس الكاس اللي درنا به الحليب والزيت نزيد ندير كاس تاع الفارينه، ونروح نجيب اهم مكون اللي تسحقوه في les cakes تاعكم، اللي خرجته جديد في la marque تاعي فانيدا بايغانو، واللي هو la levure chimique، واللي هي خميره الحلوى اللي راح تخلي لكم الكيك تاعكم ولا اي حلوة حبيتوا ديروها تكون ناجحة. وحرصت عليها باش تكون ذات جوده عاليه، وراح تلقاوها ان شاء الله متواجدة في الاسواق وتجربوا. كيما شفتوا خميره الحلوة كنت درت deux sacs اللي هي 20 غرام طيح لكم complet. خلطت كلش غير بال fouet بهذه الطريقه. بعدها نزيد نضيف الكمية تاع الفارينه، درت هنا كاس وربع هكذاك تاع الفارينه، وخلطت كلش والخليط تاعي يكون واجد. في الاخر درت له مغرف كبيرة تاع الخل وخلطت كامل الخليط تاعي، وهكذا يكون واجد. هنا نروح نجيب les moules تاعي. انا استخدمت هاد les moules تاع الكعكات ولا تاع les mini cakes، كنت دهنتهم بواحد الخليط تاع المارغرين والفارينه. عمرت القوالب تاعي، ما تعمرهمش حتى الفوق، دخلوهم يطيبوا، شوفوا كشي يتنفخوا ويجوا مفخفخين وساهلين ماهلين وبزاف خفاف. وكما شفتوا النتيجة تاع الخميره تاع فانيدا البيغان واللي خرجتها لكم راهي تبان قدام عينيكم. démouliوهم، خلوهم يبردوا شوية. تحبوا تشربوهم كيما تقدروا، ما تشربوهمش كامل، انا شربتهم شوية تاع القهوه. وكما قلت لكم تقدروا تخلوهم معناتها simple هكذاك بلا ما تشربوهم. انا glacيتهم هنايا ب chocolat à tartiner، كنت درتها في récipient حطيتها فوق حمام مائي حتى يطلق روحها شويه، وجيت glacيت بها الحبات. وهنا باش ن décorيهم كنت طلعت un sac تاع la chantilly تاع فانيدا البيغانو مع الحليب ومغرف صغيرة تاع قهوة سريعة الذوبان، وجيت décorيت به من الفوق مع رشه تاع الكاكاو وبصح.